السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديدة. نتمنى ان شاء الله يا ربي تكونوا كاع غاية وانتم تشوفوا في هذا la vidéo. اليوم جبت لكم طاجين البسباس في ال four، يجي مجمر وبنين وما فيش كاع هذيك البنه تاع البسباس. هنا كما شفتوا عندي حبه تاع بسباس، قلعت لهم هذيك الفوقانيه، غسلتهم مليح وقسمت الحبة، قطعتها على 4 وخليتهم في الماء. هنايا درت شوية تاع السمن مع شوية تاع الزيت وقليت اللحم، نتوما واش كان عندكم. من بعد زدت حبه تاع بصل كبيرة قطعتها هكا شرائح. من بعد غادي يذوب هذاك البصل، ما غاديش يبان كاع في المرقه. زدت شوية تاع راس الحانوت، شوية تاع قرفه وشوية تاع الزعفران، ولا كان عندكم فلفل كحل ثاني ديروا شوية، وندير شوية تاع الملح ومغرف تاع طماطم مصبره. نقلي كاع كلش في رحبه حتى يدبان لي هذاك البصل ويتغير اللون تاعه. من بعد هنايا غادي نمرق بالماء يكون حامي. هنايا كنت درت ثاني الملح ما تنساوهش. وهنايا بعد ما مرقت كما شفتوا درت اللحم تاع دجاج يطيب بالخف، والبسباس ثاني يطيب بالخف. درت هذاك البسباس رميته direct مع اللحم تاعي، ودرت حبه تاع اللفت خليته كي طاب، قلبته في ال plat ودرت له من الفوق شوية تاع الدهان ولا تاع الزبدة، ودخلوه لل four وخلوه يتجمر. تجي واحد البنه بزاف شابه، ننصحكم تجربوها، ولا جربتوها وعجبتكم اكتبوا لي في التعليقات.